نورني وزدني صورة جنب القايد الأسطورة، يشرف سباب حضوره، حي الله يا أبو حمزة. صورني صور كثرها وانا لليمن بنشرها، والتاريخ بيذكرها حبا فيك يا أبو حمزة. الحيد الكبير العالي يستاهل أعز أقوالي، أبو حمزة عزيز وغالي من بيت الشرف والعزة. أبو حمزة زعيم وقايد والواقع كفيل وشاهد، يهز النظام البايد والخصم الغبي ما هزه. أبو حمزة تشرفنا به، حيا به وحيا أصحابه، واحنا كلنا طلابه وقت الضايقة واللزة. الشيخ الأبي الثائر يستاهل قصيد الشاعر، واللي ما يعزه فاجر واحنا كلنا بالعزة. بخلافي وبه نتشرف في يوم الوغى ما تخلف، والإنسان جنبه يوقف يشعر بالفخر والعزة. وإن جاء عبد ربه منصور بعد اليوم ما هو معذور، والعميان حقه والدر يوم البسمة والمزة. كم نادت تعز يا هادي وانت الأمر عندك عادي، الحوثي فعل ببلادي ما فعل اليهود في غزة. صورني وزدني صورة جنب القايد.